تخيل حضرتك تبقى بني آدم محترم ولحظة واحدة، خليني أسأل سؤال. هو كل إنسان بني آدم؟ وهل كل الناس بني آدمين؟ لا، مش كل الناس. في ناس بني ادمين، وفي ناس ولاد 60 كلب. طيب، اللي ياكل حق غيره ويحتل أرضه ويقتله لما يحاول يدافع عن حقه يبقى إيه؟ ابن 60 كلب. تمام كده، خلونا نكمل بقى. تخيل حضرتك لما تبقى بني آدم ومسلم وعربي محترم وما تعرفش عن المسجد الأقصى غير القبة الذهبية اللي بتظهر لك في الأخبار. هتعمل نصح شوية وتقول لي لا، مش ده المسجد الأقصى. المسجد الأقصى المسجد اللي عليه القبة الرمادية جنوب قبة الصخرة. ناصح انت كده بقى، ها؟ لا، المفاجأة بقى ان الاتنين دول مجرد اجزاء من المسجد الاقصى. الاقصى مش مبنى واحد، ده منظومة معمارية وروحية متكاملة بيضم أكثر من 200 معلم تاريخي ما بين مساجد وأبواب ومآذن وبواكي ومصاطب وأسبلة وآبار ومكتبات ومتاحف. الأقصى مش أي مسجد، ده ثالث أقدس مسجد في الإسلام بعد المسجد الحرام في مكة والمسجد النبوي في المدينة. الأقصى كان أول قبلة في الإسلام، وهو الذي أسري إليه بالنبي صلى الله عليه وسلم وأعرج منه بالنبي إلى السماوات العلى في ليلة الإسراء والمعراج. فتعالوا نحكي سوا حكاية المسجد الأقصى في أرض البركة فلسطين.